Donc توا جاء وقت المطالعه. Voilà، محلاهم متابعين l'émission. المطالعة نتاعنا اليوم باللغة الفرنسيه. اما قبل باش ناخذ، bien sûr، مع المطالعة لازم ناخذ goûter. Goûter. ولل goûter اليوم عندي donc la tarte crostata نتاع سايده. شكون مغروم بالكرموس وشكون مغروم بالمشماش؟ انا زوز. انت زوز، donc نعطيو اما المشماش. كي يبدا مع tarte تبدا مع كيكة. انا مثلا مغرومه بالكرموس الحقيقه. حتى نحب برشا الكرموس. الكرموس. باهي، donc توا le temps البنات ياكلوا ال goûter نتاعهم، انا باش نقترح عليهم نقراو قصة بالفرنسي. هي القصة هذه c'est un classique، الكل قريناه واحنا صغار. قريناه. قريناه، voilà، وباش نعاودوا نقراو. Donc كيما العادة القصة نتاع اليوم تجينا donc من كنوز éditions، من la collection donc Contes merveilleux et classiques، je dirais، donc Le Livre de la jungle. Voilà، c'est bon البنات؟ Voilà، donc Le Livre de la jungle. الحاجة الباهيه في ال collection هذيا اللي كنوز éditions تقترحها، اللي بما انه صغيراتنا مغرومين بالمطالعه، c'est vrai، واحنا في ال rubrique هذا نزيدوا نغرموهم ونشوقوهم باش يطالعوا اكثر فاكثر. حاضرين؟ وما احلاهم les images. باهي، donc un jour une panthère appelée Bagheera vit un panier où se trouvait un petit garçon. «C'est un petit homme», il s'exclama. «Et je connais une famille qui pourrait l'adopter.» حتى لتوا مفهومة؟ فهمكم شوية؟ Donc فما هذايا فهمت. باغيرا اسمه. الاول، اما فهمتش ال partie الاخرانية. ها باش نفهمك tout de suite. Donc هذا اسمه باغيرا ومن الشخصيات المعروفين برشا في Le Livre de la jungle. Donc هو قاعد يتعدى، هذا ال bébé محطوط في un couffin ولا un panier، كي القفه اللي نحطوا فيها صغيرات، un landau. Donc هو لقى un bébé محطوط في landau هابط في فلوكه في النهر. قال يا ربي، ذا bébé وحده، يا اخي بوه وامه وينهم والديه؟ غرقوا. اه، ما نعرفوش. قال نعرف عائلة نجم تستبناه وتتلهي بيه، d'accord، ترد بالها عليه وتكبروا هالوليد صغير. باهي. Il emmena alors le bébé chez une mère louve qui venait de donner naissance à cinq petits louveteaux. La mère louve était heureuse d'élever le petit garçon. Il commença à grandir dans la jungle et s'appelait Mowgli. تعرفوه Mowgli؟ Mowgli. Donc Mowgli, c'est le personnage principal، هو الشخصية الرئيسية نتاع Le Livre de la jungle. الوليد هذاك الصغير اللي باغيرا لقاه في الفلوكة في ال landau وحده ضايع، هزو لشكون؟ هزوا الذئب. للذئب، la louve. La louve هي مرت الذئب. قال له خذ خليها عندك. Voilà، اللبوة هي مرت السيد، هذيا la louve هي مرت الذيب. Donc هزوا المرت الذيب، قالها بربي هذايا تلهيلي بيه وكبرهولي. Donc العائلة هذيا، الذيبة وصغيراتها اللي قاعدة ترضع فيهم باش يكبروا ويكبر معاهم موغلي. D'accord، نزيدو juste. موغلي هو كان صغير ولا كبير؟ Bien sûr، يمشي وهي ويكبر. ال louve مش شريرة كيف راجلها. ليه، هما ماهمش اشرار. أي في هما بالي. هما عائلة محلاها، استبنات وليد صغير ماهوش تبعها، donc عائلة déjà محلاها. أي في بالي. Bientôt, Mowgli se familiarisa avec la famille dans la jungle. Il aimait beaucoup son meilleur ami, Bagheera. Bagheera apprit à Mowgli le langage de la jungle. Mowgli apprit également à chasser ainsi que d'autres habitudes de la jungle. شنو صار؟ هو موغلي هو وليد صغير انسان باش يتربى في الغابة مع العائلة نتاع الذيوبه. على خاطر هو امه وابوه ضاعوا. عم شوفوا. نعرف من الاول فاش في الفيلم. D'accord. فما راجل. ليه احنا ليه احنا ما لازمناش نحكيو شنو صار، على خاطر نحبوا صغار يقراوا القصة d'abord، يسمعوها على Android والا على Apple، ومن بعد يتفرجوا في الفيلم بعد ما يكملوا يقراوا القصه، d'accord؟ هي la rubrique نتاعنا هذه هي تشجيع صغار على المطالعه، OK؟ انا justement مانيش نكمل نقرا القصة على خاطر الفكرة تمشيو لكنوز éditions، تشريو القصه، le classique، donc Le Livre de la jungle، تقراوها في الدار، تستفيدوا منها، OK؟ Comme ça تقولوا محلاهم ملاكيت قد كل مرة يعلمونا حاجة جديده. Merci bien sûr كنوز éditions اللي كل مرة يعطيونا كتاب نتعلموا منه برشا كلام جديد، نتعلموا الخيل نتاعنا يمشي يشسع ويشسع. نزيدوا نقراو شوية واحنا مع بعضنا ولا نمشيو طول للكوجينه؟ اش قولك؟ نمشيو تو الكوجينة. لا لا، زيدوا زيدوا. باهي، باش نزيدوا نقراو شوية وحدنا الحقيقه، وانتم donc خذوا كتاب وتابعوا زاده. كيكا. ومن بعد on se retrouve في الكوجينه.